يعني بتصدق يا عم كل يوم بالليل عم ننام بردانين وجوعانين. ما عنا حطب. أنا بابا شهيد قبل ما يموت كان عنا عطول حطب، كان يدفينا عطول، كنا دفيانين عزمان بابا. بس هلا كل شيء خرب، صار بابا محل ونحن بمحل. طيب يا عمو نحن شو ذنبنا نبرد؟ هيك الأولاد عندي عندهم أب هيك عايشين ولا مثلنا؟ طيب يا عمو ابنك نام مرة بس مرة بدون أكل هو البردان؟ طبعا لا، شو ذنبنا نحن؟ كل الأولاد اللي عند الأمهات عطول عم بيناموا عطول عم بيناموا دفيانين. على أول بابا ياخذنا ماما.